سلام البنات، كي بقيتو؟ واش كتعاودوا بخير؟ المهم دخلوا نيشان في الموضوع. هذا الفيديو كنوجهو انا لبنى. لبنى، كنهضروا عليك ماشي غير على الادسنس، باش نجيك من التالي، كنهضروا عليك ماشي غير على الادسنس. ربما انت كتقولي هاد الناس راه كيديروا هاد الشيء غير على ود الادسنس، غير على ود. المهم لبنى، حنا اختارينا نهضروا عليك ماشي غير على ود الادسنس، على ود بزاف ديال الحاجات، حيت حنا مآمنين بالبراءة ديالك، بالبراءة ديال بوكريشه من زينة المحارم، مآمنين بزاف ديال الحوايج، وحنا متبعينك، وربي كيبين الحق كل مرة، ربي كياخذ لك الحق ديالك وكتخرجي من المشاكل بحال الشعرة من العجينة، حيت انتي نيتك مزيانه، والزوج ديالك من داك البطل اللي كان محطوط عليه نازل عليه كان بريء، ياكي؟ هادشي علاش تبعناك في الاول ومعاك، وحنا ديما معاك. ولكن منين كتكوني كتخرجي كتشكي وكتبكي وانتي مضروره كنعطيو راينا، خصوصا ملي كتخرجي كتقولي لينا قولوا ليا، يعني كتشكي علينا، وفي نفس الوقت باغية البنات يقول لك شنو غديري وشنو. المهم كيقترحوا عليك وانتي كتختاري شنو بغيتي. المهم ما عليناش. مؤخرا حنا خرجنا وهضرنا وحطينا راسنا في بلاصتك، ماشي غير حطينا راسنا في بلاصتك باش نحسو بيك، حيت راه ما يمكنش تحس بشي واحد وانت ما عايش عيشتو، ما حطش راسك في بلاصتو، ما غاديش تعذرو. المهم عطيناك نصائح ما درتيش بيهم، تقلقنا عليك، ولكن واخا هكاك ماشي زعما كنكرهوك ولا، وفي نفس الوقت ما يمكنناش ننافقو، ما يمكنش لينا ننافقو. استغربنا، كنا كنتسناوك ديري زعما شي اجراء، شي حاجة، قلتي ما غتطلقيش، استسلمنا صافي ما غتطلقيش، صافي الله يعاونك انت وياه. ولكن باش تخرجي البارح هذيك الخرجه كارثية ديال انك كتقولي مضغوطه باش تستمري انت معاه، هذيك هي النقطة اللي انا ما عجبتنيش. علاش مضغوطه؟ وعلاش تستمري مضغوطه باش تستمري؟ شكون اللي ضاغطك؟ واش شد عليك شي حاجة؟ اش غيشد عليك؟ هذاك راه الناس يشدوا عليه، هذاك راه الناس يشدوا عليه شي حوايج. اما انت تبارك الله شنو عندك؟ شنو الحوايج كيهدك بشي حاجة؟ واش هذا زواج؟ هذا الزوج اللي غيهددني انا؟ بغينا كيتشرحي لنا هاد النقط ديال انت مجبرة او مرغمه. انت ما مرغماش اختي، انت ما مرغماش. علاش مرغمه؟ لدرجة انك تخليتي، قلتيها بفمك، قلتي تخليتي على والديك. ما كاين حتى شي جواج اللي كيخليني نتخلى على والديا، ما كاينش. مازال ما خلقش الراجل اللي كرفصني ويمرمدني ونسمح انا في والديا اللي كيبغيوني. هذاك هو الحب الحقيقي ودون مقابل، هو الوالدين. اما هادشي اللي كتعيشي انت مع بوكريشه، مازال ما لقيتش شي مصطلح نطلقوا عليه. هادشي اللي قلنا الذل ما بغاوناش نقولوا. اخر فيديو حطيته انا désabonner من عندي. ملي كتهضري معاهم في الحق ما كيعجبهمش الحال. راه اللي كيبغيك هو اللي كيبكيك، كيبقى ينصحك حتى كتبكي. اما اللي كيضحكك، اللي بقى ديما كيضحكك، هذاك راه تشكي فيه، لان واخا كتكوني غلطه هو ديما ضاحك ومضحكك. واحد الانسان كتبقى ديما كتنصحو ما كيديرش بالنصيحة ديالك، مع العلم انه كيخرج يشكي عليك، هذاك راه كتفقد فيه الامل. لبنى راه المتابعين ديالك راه خصك تدخلي اللايفات تسمعي شنو تيقولوا، قراي الشاط وشوفي المنصات اللي هما معاك شنو تيقولوا. فقدوا الامل. كاين اللي بكى، كاين اللي تفكر باه وبكى، ماشي بكى عليك، بكى على باه. تيقول لك ما انا يكون والديا على المحك، والديك على المحك، وقلتي صافي انا خسرت والدي. تخسري والديك باش تربحي بوكرش الغدار. نضحي. شوفي انا وقتاش نضحي انا؟ بوالديا ما ديهاش فيهم، زعما ما ديهاش في الهضرة ديالهم، ماشي راني غنكون مسخوطه، ما ديهاش في الهضرة ديالهم الا كانوا كيحرشوني على راجلي، وهذا الراجل كان ما ظالمني ما حتى شي حاجه، مهلي فيا، مبرعني، مساريني وما كيخونيش. ولكن نسمح انا في والديا، نسمح في والديا في الهضرة ديالهم ونتبع الغدار. سامحه في والديك وتبع الغدار وما مرتاحاش معاه. قسما بالله الا جالسة وكنتخيل تنقول انا كون كان دابا راجلي، شوفوا العلم لله، الرجال راه كلهم فيهم الدودة الا من رحم ربي، واحد 80% ولا واحد 20% اللي كتلقاهم غاديين نيشان، فاش كيتزوج كيهبط عينو صافي ما كيبقى يديها حتى فشي وحده، ولكن واحد 80% ما كيعياوش. المهم نسيت شنو كنت غادي نقول. يكون انا راجلي مثلا حصلت عليه شي خيانة، ديك راه كتسمى خيانة. ديك النهار طلعتي كتقولي لا ماشي زعما خيانة، كتعطي مبررات، صافي قولي راني سمحت له غنرجع له. هادي شحال قوليها، كنعيط له كنقول له جيب، كيجيب ليا، قولي راني تصالحت، قولي راني علاش مطولة علاش مطولة. حنا داكشي كاع اللي كنا كنشوفو كديري في الفيديوهات مؤخرا بعد ما حصلتي خانك، عرفناك ترجعي، عرفناك غترجعي. منين ما جمعتيلوش حوايجو في السرة ووريتينا كديري لداك السرة ها وتدفشيها وانتي طالع لك الدم وانتي كتقولي له الدايري الفاعل، منين ما صورتيش فيديو السرة حوايجو مسرورين مع الحيط، راكي مازال غترجعي. انا كنت عارفاها، كنت عارفه هاد الهضرة قلتها وما عجبهمش الفيديو وديزابوناو من عندي. اللي بغى يديزابونا يديزابونا حتى دابا في هاد الفيديو، اللي بغى يديزابونا يديزابونا. انا ماشي كنهضر راني مثلا كنعاير، سمعتوني ديك كنعاير، سمعتوني كنقول شي حاجة خايبة في لبنى المتابعات، واش سمعتوني كنقول شي حاجة خايبة؟ ما كنقولش الخايب حتى في اللي يستاهل، ولكن راه ما نكونش منافقه انا باش يعجبكم الحال باش ديروا لي المشاهدة. سمعتوني قناتي واقفة عليها ومحتاجة للادسنس، ولكن انا ماشي منافقه، انا بغيت الادسنس نكون كنستاهلو، نكون نستاهلو عادي يدخلوا لي الفلوس، باش نكون انا قناتي فيها. المهم ما عليناش. منين كنتي كتقولي جبت له بنته جلستها له في حجرو ومنين، المهم انتي كل نهار تتزيدي فخرات في الفيديو ديالك، كل نهار كتزيدينا شوية، ها هو دخل ها هو خرج، انا جبت له بنته جلستها له، انا نبقى فاس على ود البنت باش تبقى قريبه من باها. يا لالا شوفي منين حصلتي عليه الخيانة وما جمعتيش حويجاتك غير الملبوس، كتهضري الملبوس، اما راه الدار ديالك نجمع حويجاتي ديال الملبوس انا وبنتي نبات ما نصبح ونطرق داري نسدها، نسد الدار ونمشي. هذه اللي كنعرفك امراة حره وكنت كنتسناك ديريها وما درتيهاش، ومنين شفتك باقا فاس عرفتك باقية على ودو، على ودو نخليه يمشي ويجي حتى الحسيمه الا بغى يشوف بنته. ديك الساعات ما غيبقاش يجي كل نهار، غادي يبقى يجي مرة في الشهر يشوف بنته. غادي تكون نتيا غتكوني بردتي من جهته، عندك ما ديري بيه، خرجي له البنت لباب الدار يشوفها ويعطيها اللي كتب الله، ودخلي بنتك وسدي. راه ماشي انت كتموتي بالجوع، واش انت مجلسك معاه الجوع؟ ما مجلسكش معاه الجوع، انت بالادسنس ديالك، انت بال mandat ديالك، الادسنس ديالك اكثر من وحده موظفة échelle 11. علاش اختي؟ كو كنتي غير ما خداماش نقولوا هاد السيدة ما عندها لين على داك السيد كيصرف عليها. عندك الدار د والديك ما تخلصيش الكرا، عندك الوالد ديالك ما غيخليكش واخا يعرف يصيفط لك 1000 درهم في الشهر مع الادسنس اللي كتشدي، ولكن انت ما باغياش تفارقي معاه. انا كنقول واخا تلقايهم بجوج في بيت النعاس ما كنتيش غتفارقي. شتي انتي ما هضرتي ما درتي راسك غضبانه حتى فضحوه القنوات، اما انتي اكتشفتيه كيخونك. هذه 3 شهور ل 4 شهور اكتشفتيه كيخونك وساكته. كنا كنشوفوك غير مقلقة وتتغني انت وياه، ولكن السبب هو هذا، هو الخيانة. السبب هو الخيانة، وانت راه اكتشفتيه كيخونك مني كانت فاطمة الزهراء، مني كانت فاطمة الزهراء اكتشفتيه كيخونك. ولكن فوقاش خرجتي وبينتي على الخيانة ديالو، هي فاش فضحوه القنوات. منين فضحوه القنوات ما قدرتيش تكتمي، قلتي لا بقيت ساكته غادي ينزلوا عليا، غادي يهبطوا عليا. هما دابا كينزلوا عليك، هما دابا كينزلوا عليك، تيقولك ما فيك نفس، ما فيك نفس. انا براسي شنو بغيتوني، شنو هاد المصطلح اللي بغيتوني نقول على لبنى بانها عايشه مع واحد خائن وحصلاته وكيدير فيها هادشي كامل. زيد على هادشي البنات اللي كانوا كيمسحوا رجليهم فيك، ما كنتي كديري حتى شي اجر. انا ما تفهمتيش ليا، انا واقيلا كتباني ليا مريضه، نفسيتك مريضه، خصكي تمشي عند شي طبيب نفساني وتقول غيقول لك شنو مشكلتك، غتبداي تعاودي له، قول له كيضربوا، كيعايروني، كيسبوني وكيضربوني. ضربوك. ها عقلتي نهار وكلاتك العصا كوثر وكانوا معاها الداسرات، درتي شي حاجة؟ درتي والو، دخلتي للدار سديتي عليك بقيتي كتبكي. علاش تبكي؟ علاش ما نمشيش ندير اجراء قانوني؟ حتى دابا راكي مازال كتاكلي العصا وساكته، وزيدي سكتي. واش باغا تربي بنتك ولا بغيتي تربي بنتك؟ راه ماشي بوها اللي غيربيها، راه انت اللي غتربيها. راه خصك تكوني بصحة جيدة باش تربي داك البنيته. انا تكون عندي شي اختي بحال هكا ولا شي بنتي، راه ما نقدرش نشوف انا هاد الشيء. بنتي تبقى تشكي عليا كل ساعة كل ساعة، ماما كيدير لي، كيفعل لي، كيترك لي، ماما داروا لي، فعلوا لي، ططا. غنقول لها لا قدرتي تكملي كملي، ما قدرتيش تكملي جمعي حوايجك واجي، ما كاينش غير هو. ما عرفتش انا انت علاش ما قادراش تعيشي بدونه. واش هو راجل؟ ماشي راجل هو. انت تبارك الله دايه وجايبه في الزمان. واش زعما حيت تزوجتي كبيرة وكاينين باقي ما مدوش يديهم الحنة قدك، مازالين ما مادينش يديهم الحنة. شنو ما شفنا حتى شي وحده في عائلتهم دارت شي خطوة وجات لعندك، شي وحده دير شي خطوة وتجي لعندك، بما انك نتيا la faute ماشي فيك في ولدهم. شفنا غير جالس كيستهزأ، مجمعين وكيستهزئوا. واش هذا الموضوع كيستهزئوا به الناس؟ المهم منين ما شفناكش درتي بحال هذا الشيء ديال انك مشيتي تمشي للحسيمه، سيري للحسيمه اختي وعصريه. انا كنعرف عيالات غضبوا قسما بالله لا جلسوا غضبانين عام و8 شهور، والراجل كيرغب ويزاوق وكيمشي ويجي والو. المهم حناتو عاد رجعت له. انت لا، انت خصكي، انت بالزربه، انت زرب عليك، ضغط عليك، دير لك البطونه، لا صافي عفا الله عما سلف، لا صافي رجعوا صافي. هو كيعاود لمو، قال لها القضية ساهله، القضية قال لها القضية ما احتاجتش معايا. خون مراتك وسير جلس تعاود لامك، قول لها مشيت مرتي ما احتاجتش معاها، كان خصها غير اشارة واحدة وترجع لي. فهمتي؟ دابا انت مرتاحة، دابا منين هو معاك واش انت مرتاحة؟ ايوا لا كنتي مرتاحة ما تخرجيش تبكي، صافي سدي الموضوع، سدي الموضوع على لبنى، راه المتابعين ديالك مرضو. سدي الموضوع وخرجي ضاحكة. شتي راسك ما غتنسايش تفارق معاه. هادشي اللي كيبان ليا انا، ماشي راكي غتجلسي تموتي بالجوع، ماشي دوك العيالات اللي جالسين مع الرجال جالسين على ود المصروف ولا جالسين. انسان اللي غيتزوج، المراة اللي غتزوج ما تكونش عايشه حياة زوينة غير بلا ما تتزوج، غيبقاي بلاش، بقاي بلاش، تيسهل عليك الله. ما كاينش غير داك النوع، داك الجنس. غادي تندمي يا لبنى وغتندمي بزاف، وعقلي عليها. الا بغيتي تعيشي بكرامتك راه راه ما خصوش يبقى داخل خارج عليك. هذيك واحد الاهانه، كتهيني راسك، كتهيني راسك، كتهيني راسك. غادي تبقاي ديما جالسة بحال اللي جالسة مع الديب، بحال اللي جالسة مع شي ديب، تشوفيه داخل، واخا ما تكونش معاه شي وحده تبقاي ديما كتخيليها معاه. في الليل ملي غطفيو عليكم الضو ما غتقدريش تنساي عاد كثر، الا الا كنتي اختي ما فيكش النفس، الا الا كنتي بلا نفس. اما اللي كتكون نفسها حارة، اللي تكون نفسها حارة، ديري بعدا غير ديك الاجراءات اللي قلت لك، جمعي حوايجك، بنتك ما كتقراش، نمشي لدارنا الحسيمه، نغبر، نخدم على فيديوهاتي، نخدم على كل شيء، ندير محتوى. كون بغيتي ديري محتوى كون درتيه، ديري محتوى. ياك دابا ما كتصوري لا في الزنقة لا والو، دايرة الصيكان، دايرة الجلالب، دايرة العبايات، دايرة بزاف د الحوايج، يعني ما كيستاهلوش انك غتصوري ولا شي حاجة. ومنين تبغي تسافري لشي مدينة راه حداك تما المدن في الشمال فيهم كلشي داكشي اللي تبغي تخدمي به، صوري داك الساعات. كون بغيتي زعما تسدي بابك وتمشي للحسيمه ترتاحي، ما كنقولكش تفارقي مع السيد، باش ما تقوليش قالوا لي، حنا ما بقيناش كنقولك طلقي، طلقي ولا جلسي، انما غادي تمشي باش ترتاحي، غادي تغبري عليه، خليه يرتاح، خليه تا هو يرتاح ويتبط راسو، وخليه يتوحشك، ما يبقاش ضاغط عليك. رجعوا نفسيتك مرضات. شوفي راسك صاحبتي كي وليتي، شوفي راه وليتي حالتك صاحبتي. راه المرض هذا، راه الزواج اللي غيدير لي الامراض النفسية راه ما عندي ما ندير به. الزواج اللي غيدير لي الامراض النفسية ما عندي ما ندير به. علاش انا جلست مضغوطه؟ راه واخا غتصالحي معاه تبقاي ديما مريضه، مريضه انه واحد النهار سبك وعايرك وما خلالكش مع الصاحبة، مع المتسخه، سبك وما خلالكش. الكلام الزوين كيسمعوا ليها هي، والكلام القاصح والمعيور كيعطيه لك نتيا. والمهم هادشي اللي نقول لكم البنات، جاتني واحد المكالمة، هادشي علاش قطعت التصوير، جاتني واحد المكالمة، غادي نمشي نقضي شي غرض ونجي دغيا دغيا.